A Palestinian diplomat has said that the U.S. adopts a policy of double standards on the Palestinian-Israeli conflict. خاصة وأن فلسطين وقطاع غزة تحديدا يعتبر جزءا لا يتجزأ من الأمن القومي العربي بالولايات المتحدة الأمريكية، والتي تعمل بنظام المعايير المزدوجة التي تنظر إلى القانون الدولي وحقوق الإنسان نظرة في أوكرانيا مختلفة تماما عن النظرة التي تعطيها للمنطقة ولفلسطين. ونحن كشعب فلسطيني نثق أن في منظومة عالمية متعددة الأقطاب سيكون هناك عدالة أكثر وسيكون هناك إنصاف أكثر للشعب الفلسطيني. Some 1,300 people in Israel were killed in the attacks launched by Hamas. Meanwhile, the Gaza-based health ministry said the death toll of Palestinians from Israel's attacks on Gaza has exceeded 3,400.